عملنا قبل كده مع بعض طريقة الفطير المشلتت بكذا شكل وبكذا نوع، ما لقيتش ولا انسب ولا احلى من الطريقة بتاعت النهاردة. الطريقة بتاعت النهاردة سهلة وبسيطة جدا، هتدخلي تعمليها في غمضة عين. لو انت لسه اول مرة تعمليه مش هياخد منك ولا مجهود ولا تعب، وفي 5 دقايق هتعمليه. وهقول لك ازاي تكاية صغيرة يطلع معاكي بالشكل القمر اللي انت شايفاه دوت. تكاية صغيرة هتخليه ناجح معاكي من اول مرة، وطعمه جميل جدا، وشكله كمان تحفة زي ما انت شايفة كده. يلا بينا نسمي بالله ونصلي على الرسول ونبدأ مع بعض. هاتي بقى حلة، كروانة، اي حاجة تحبي تعجني فيها، وابدأي معايا على طول. انا هنا جبت كوبايه ميه من الحنفيه عادي جدا. احنا هنا ما عندناش ماده رافعه ولا خميره ولا بيكنج باودر، فهنستعمل ميه من الحنفيه. وجبت ذره ملح صغيره خالص، عشان انا هنا هستعمل كوبايتين دقيق، فما تكتريش في الملح، يا دوبك على طرف المعلقه كده. وتقلبي الملح كويس جدا كده بايدك، ما تخليش الملح يكون موجود، عشان لما تيجي تاكلي الفطيره بتاعتك ما تحسيش اللي فيه تكه ملح. الملح لازم يكون دايب في الميه عشان ايه؟ يختفي تماما. تمام. تمام. وهنا بقى كان معايا كوبايتين دقيق، نخلتهم نخله كويسه ونزلت بيهم على طول. اهم خطوه واهم حاجه لما نيجي نجيب الدقيق بتاع الفطير، لما تكوني ناويه تعملي فطير، تروحي عند السوبر ماركت او العطار او اي مكان بتجيبي منه، وتقولوا له انا عايزه فطير عايزه دقيق للفطير. لو انت ما قلتليش انا عايزه دقيق للفطير، طبعا هيديكي دقيق اي حاجه، ومش هينجح معاك الفطير وهيبقى مش حلو. لازم يا جماعه تقولي له انا عايزه دقيق للفطير، عشان يديكي الدقيق اللي بيبقى فيه عرق للفطير. طب لو انا ما عندي فطير اللي هو الكياس، لو انت عندك الفطير اللي هو الكياس دوت، المفروض يكون مكتوب عليه اللي هو جميع الاستخدامات. لو هو مش مكتوب عليه جميع الاستخدامات بتاع الكعك والبسكوت بس، يبقى بلاش تعملي بيه الفطير، هيطلع معاكي مش حلو ومش لطيف خالص. انا هنا بقى ايه، نزلت بعد كده نزلت بكوبايه الميه، وبعد ما نزلت بكوبايه الميه نزلت بالمعلقه بالتدريج، عشان مش عايزاها ايه، تكون سايله مني خالص. هنا بقى لازم اجيبها كده واعجنها عجنه كويسه لمده 10 دقايق. انا العجينه بتاعت النهارده مش عايزاها تكون ماسكه نفسها وتكون ناشفه معايا ومحجره، لا انا النهارده زودت الميه شويه عشان تبقى ملزقه معايا وتبقى بالشكل الجميل اللي انت شايفاه ده. انا وماسكاها ملزقه في ايدي خالص زي ما انت شايفه كده. هلمها وهروح اغسل ايديا واطلع كل العجينه اللي في ايديا دي، عشان اعرف اعجنها كويس. والخطوه دي مهمه جدا، انك لازم تغسلي ايدك كويس، وبعد كده ترجعي تعجني تاني لمده 10 دقايق. لو انت مستعجله ومش عايزه تسيبيها تريح معاكي، يبقى لازم تعجنيها لمده 10 دقايق. لو انت مش مستعجله وفاضيه وما وراكيش حاجه، اعجنيها واركنيها على جنب وغطيها، وهي بعد كده هتعجن نفسها بنفسها. ومجرد ما تمسكيها، المادة اللي موجودة في الدقيق هتطلع معانا، وهتخلي الدقيق بتاعك زي ما يكون عجناه لك 10 دقايق واكتر كمان. بس احنا هنا النهاردة مستعجلين، فهنعجن معانا الفطير كده في 10 دقايق، هنعجنه عجنة كويسة وهيطلع معانا بالشكل القمر ده. وزي ما قلت لك، سر نجاح الفطير هو الدقيق، انك لازم تجيبيه بتاع ايه؟ الفطير. تمام كده. تمام كده. يلا بقى، لو اول مره تشوفيني يسعدني ويشرفني انك تنوريني وتعملي لي احلى اشتراك من ايدك، وتحطي لاختك حبيبتك احلى لايك من ايدك. يسعدني ويشرفني لما تعملي لي احلى لايك، وتزوريني وتنوريني في قناتي. طبعا ويسلموا لي حبايب قلبي اللي عملوا لي اللايك من قبل ما ايه ما يسمعوا لي. يلا بقى، انا هنا جبت ماده دهنيه كده، حبه زيت على ايديا، وهبتدي اغطي بيها الوش كده. انا لميت العجينه، وبعد ما لميتها يا دوبك حاجه بسيطه كده بطرف ايدي، نقطة زيت، عشان لما اجي احط كيس التلاجة بتاعي ما يلزقش فيها، واخسر نص العجينة في الكيسة اهي بس كده. ولو انا سبتها ما حطيتش الكيسة، هبص الاقيها عملت وش من فوق ونشفت معايا جدا. فلازم الخطوة دي انك لازم تغطيها وتحطي ايه الكيسة. بصي هنا بقى، لما انا سبتها 10 دقايق ريحت، بصي بقت طرية وجميلة جدا. تحسي ان العجينة يا جماعة كده بصراحة عاملة زي الزبدة، جميلة جدا بصراحة يعني. اهو اقطعها كده مكورات كده، كور صغنططة، عشان انا هنا عايزاها فطير صغير. الفطيره دي يا جماعه، الكوبايتين دي دول بيعملوا فطيره واحده، يعني حوالي 400 جرام. الفطيره الواحده ده هيعمل، بس انا هنا قطعتها تقطيع صغير وعملت معاكم فطير صغنطط. يعني انا هنا ممكن اعمله الشكل ده واتقلمه واعمل بشكل تاني ونوع تاني فطيره واحده. بس انا هنا حبيت اعمل فطير الايه الصغير اللي معاكم الشكل القمر ده، عشان ما صعبهاش عليكم للناس اللي لسه مبتدئين. تخشي تعمليه كده بقلب جامد وتعملي الفطير الصغير ده. والنهارده يا ستي بكره صغير النهارده بكره هيكبر. يلا بقى لميتهم كده، وبعد كده بقى بعد ما حطيتهم في الطبق، انا هنا برضو لازم اسيبها تريح. بس انا هعمل تكايه صغيره انت ممكن تستغنى عنها خالص، بس انا هنا حطيتها عشان التصوير. جبت هنا حبه زبده كده حلوين. طبعا الماده الدهنيه بتاعتك، لو عايزه تحطي زيت على سمنه حطي، عايزه تحطي زيت على زبده حطي، عايزه تحطي زبده على سمنه حطي، براحتك خالص. الماده الدهنيه اللي انت بتحبيها وبتفضليها حطيها، مفيش اي مشكله، بس اهم حاجه تكون جودتها نظيفه عشان ريحتها ما تطلعش معانا في الفطيره.
وبعد كده غطيت الوش من فوق كده عشان برضو لما اجي اغطيها بكيس التلاجة ما تعملش معايا مشكله وتلزق معايا. وسبتها كده برضو لمده 5 دقايق 10 دقايق مفيش مشكله. لو سبتيها اكتر من كده برضو مفيش مشكله، مش هتقولك لا. بس احنا النهارده عشان ننجز الوقت زي ما قلت لكم احنا مستعجلين، فانا يا دوبك سبتها يا دوبك 5 دقايق. وبعد كده بقى 5 دقايق زي ما انت شايفه كده الزبده بتاعتنا جمدت لان الجو لسه فيه لسعه برد، فاتلمت معايا وتغير لونها. هجيب بقى اطلع بالواحده كده، كده اهو، ايوه، بس كده. ليه هنا بقى بسيبها تريح 10 دقايق؟ عشان لما اجي اشوفها بتبقى بالشكل القمر اللي قدامك ده. مجرد ما ادوس عليها بصوابع ايديا تتفرد عليها، تطلع على طول كده بالشكل ده. طبعا انا لو ما عملتش الخطوه ديت وسبتها تريح معايا 10 دقايق، هاجي اعمل الفطيره بتاعتي هلاقيها بترجع تاني. اجي اشدها بالشكل ده الاقيها بترجع تاني. لكن انا هنا عشان سبتها ريحت معاكم 5 دقايق حوالي ولا 10 دقايق، مجرد ما ماسكه العجينه اتفردت معايا وبقت بالشكل القمر ده. ما بتمطش معايا زي المستيكه وافردها تروح راجعه تاني، لا. اهي بصي بالشكل القمر ده، تعالي بصي كده، جميلة جدا. ده بسبب اللي احنا سايبينها بتريح معانا. كل ما العجينة بتديها حقها في العجينة بتديكي في الاخر فطير كويس. كل ما بتسيبيها تريح بتريحك انتي وبتفرديها. طبعا كل ما بتزودي الزبدة او بتزودي السمنة بتاكلي احلى واجمل فطير. طبعا يا جماعة المادة الدهنية بتاعتنا، الفطير بتاعنا بيحب المادة الدهنية زيادة شوية. اتوصي وكتري وبلاش تستخسري، هيطلع معاكي فطير حلو وجميل جدا. وما تقلقيش من المادة الدهنية اللي احنا بنحطها اللي هو هيبقى تقيل وكتير والكلام ده. بعد ما الفطير بتاعنا بيستوي طبعا بيطلع كل الكلام دوت، وبعد كده بتشيليه لوحده. انا هنا بقى ابتديت اطبقها كده اهو، ولمتها. زي ما قلت لك انا حبيت اعمل الفطير الصغير عشان اوريهولك. انا هنا الكميه اللي انا عملتها يعتبر فطيرايه واحده، بس انا قطعتها على 6 عشان يطلع معاكي فطير صغير بالشكل ده اهو. تفرديها كده. طبعا هنا انا حاطه ماده دهنيه، لو انت استغنيتي عن الماده الدهنيه جوه الطبق الازاز اللي انا كنت حطاه وانت وبتفردي تحطي ماده دهنيه معاكي. خلصت بقى كل الكميه اللي احنا عملناها دي. وبصي هنا بوريكي اللي اتفرد معايا في الاول هو اللي ريح معانا، والباقي لسه اللي هو في الاخر. برضه هسيبها تريح معانا هنا لمده 10 دقايق 5 دقايق، مفيش مشكله خالص. تكايه صغيره هتطلع معاكي جميله جدا ولذيذه. ربع المعلقه الزبده اللي مفروض دي مش مكمله ربع معلقه، يعني انا يعتبر كله دوت معلقه زبده بس. وابتديت افردها على الوش عشان تطلع معاكي شكلها جميل من فوق كده، لان مجرد ما بنحطها في النار لما بتستوي بتلاقيها شربت كل الزيوت دي والسمنه او الزبده او اللي احنا حاطينه كل ده بيتشرب مجرد ما بتحطيها في النار وهي وبتستوي. فهي المعلقه ديت هتلاقيها من فوق بقت لونها حلو يعني جميله معاكي. فما تقلقيش منها وتقولي لا ده انا حاطه زبده كتير او انا حاطه سمنه كتير فهتبقى تقيله ومش هقدر اكلها. زي ما قلت لك في اول الفيديو ما تقلقيش منها خالص. هو كل دوت بعد كده هيتركن على جنب وهينزل، وبعد كده انت تشيلي لوحده. هنا بقى طريقه السوا بتاعتنا لازم نارك تكون عاليه من فوق ومن تحت، وتكوني متابعه. ما بتاخدش 10 دقايق جوه الفرن وبتطلع معاكي بالشكل القمر ده. لما تكون نارك عاليه من فوق ومن تحت وبتقلبي الصينيه بتجيبيها يمين شمال بتلاقي واحده احمرت واحده لسه ما احمرتش، انت بتتابعيها طبعا. وهنا بقى لو نارك واطيه يبقى بلاش تعملي فطير لان هيطلع ناشف معاكي ومتحمص ومش هيبقى احسن حاجه. فبلاش تعملي خالص، لازم تكون نارك عاليه من فوق ومن تحت. انا هنا حطيت الكيس دوت وممكن تستغني عنه لو انت عايزه الفطير بتاعك يكون مقرمش. طب انا النهارده عايزه الفطير بتاعنا يكون طري من فوق يكون جميل، لازم احط الكيسه دي كيس التلاجة. هي نفس الكيسه برضو اللي اشتغلنا معاها من اول الفيديو هي اللي موجوده، يعني مش هنخسر اكياس كتير، هو نفس الكيس. وتحطيها من فوق لان لما تحطيها من فوق السخونيه والبخار اللي بيطلع من الفطير هيرجع تاني للفطيره، هتخليها طريه من فوق زي ما انت شايفه القمر ده. طبعا النهارده الفطير بتاع النهارده جميل جدا وطري وسهل وبسيط، ولا تعب ولا مجهود ولا الكلام ده كله خالص. طلع معانا بالشكل القمر ده. لو انت لسه اول مره تعملي الفطير هتخشي تعملي في غمضه عين هيطلع جميل معاكي وجميل ومستوي وطعمه تحفه، وهيطلع مورق من جوه وزي القمر. انا ماده الدهنيه اللي انا حطيتها كلها مشبتش منها خالص، هي اللي انا حطيتها قدامكم، هي اللي كانت يا دوبك كويسه على الفطير. فبلاش تقللي منها وتقولي لا هو كتير والكلام ده. لا يا جماعه هو اللي انا حطيته قدامكم ما كانش كتير خالص. في ناس بتحط اكتر من كده، بس هو هنا كان مظبوط ولا كان كتير ولا كان قليل. وطريقه السوا طبعا انا قلت لك عليها، ويا رب يكون الفيديو عجبك وبالف هنا. باي باي.